طبعا قناة اليوتيوب راح يتم تنزيلها الرابط مالتها إن شاء الله اليوم. كذلك بالنسبة الاستفسارات راح تكون نهاية المحاضرة، ما عدا طبعا الاستفسارات اللي تخص الموضوع اللي يتم شرحه. زين، نبلش المحاضرة الأولى. بالنسبة للصورة هسه وضحت عند الكل؟ مهندس أمان الصورة انعرضت؟ اي نعم واضحة. أي نعم. اليوم مثل ما قلنا راح نقسم المحاضرة إلى قسمين رئيسيات. نحكي أول شيء على النيوماتيك، الأجزاء مالتنا اللي تكون نيوماتيك. طبعا بعد نهاية البرزنتيشن راح نفتهم مبدأ عمل الجهاز، كذلك راح نفتهم شنو الأجزاء مالتنا للنيوماتيك، وكذلك راح نفتهم فائدة كل جزء من هاي الأجزاء. زين، قبل ما نبلش تعرفون كل شركة عندها موديلات متعددة. شركة هاملتون عندها سلسلتين من الأجهزة. إذا نريد نحكي بالبداية على سلسلة الأولى اللي هي غاليلو ورافائيل وهاملتون جي 5 وأس 1، هاي طبعا السلسلة الأولى. بهذه الأجهزة تكون تحتاج لها تو سبلاي. غاز سبلاي مالتنا لازم اثنين يكون عندنا اير سبلاي واكسجين سبلاي. مثل ما موضح هنا عندكم، راح نشوف هنا عندنا اكسجين سبلاي واير سبلاي. راح يفوتون عندنا للمكسر، المكسر فالف يفوتوا له، ومن ثم يطلع يروح للتانك. طبعا راح نشرح وظيفة كل جزء بالسلايدات الجاية، بس هسه هنا راح نبين المسار مالتنا شلون دا يصير. مثل ما قلنا يفوت لنا تو سبلاي اير واكسجين، يروح للتانك، بعدين يروح عندنا للانسبيراتوري فالف. الانسبيراتوري فالف بدوره راح يتم نقله عن طريق البريفنج سيركت للبيشنت للمريض، ومن ثم يرجع من البيشنت عن طريق الاكسهاليشن للاكسبيراتوري فالف، ومن ثم يطلع الى خارج الجهاز عن طريق منفذ الاكزوست. زين، اذا انتبهت هنا حشوف انه الجهاز يحتاج تو سبلاي اكسجين واير، لان الجهاز نفسه ما يولد اير، ما يولد هواء، لهذا يحتاج اما سبلاي يعني سنترال سبلاي، او يحتاج كومبرسر يتم ربطه بالجهاز. اذا نحكي على الموديل الثاني من شركه هاملتون، السلسله الجديده خلينا نقول اللي هي هاملتون سي سيريال، اللي من ضمنها سي 1 والسي 2 والسي 3. راح نشوف هذا الجهاز هنا يفرق بشغله، انه يحتاج فقط واحد سبلاي عندنا، 1 سبلاي اللي هو الاكسجين. ليش؟ لان الجهاز مزود بلور موديول اللي يكون عمله مشابه للكمبرسر، يقوم بتوليد الهواء، راح يكون داخل الجهاز. فلهذا الفائده شنو عندنا حتصير؟ اول شيء المشاكل حتقل، لان تعرفون انه الكمبرسر اول شيء الصوت بها عالي، تاخذ مساحه كبيره بالجهاز، وكذلك تكون مشاكل عاده تصير بها مشاكل متعدده. هنا راح نشوف عندنا انه تنضاف عندنا البلور موديول بديل للكمبرسر، هذا الفرق عليها. طبعا هاي بالاجهزه الحديثه متوفره كذلك هاي الاضافه. راح نشوف هنا عندنا السبلاي مالتنا الاكسجين يكون نوعين مثل ما متعارف عند كل المستشفيات، اللي يكون هاي بريشر ولو بريشر. الهاي بريشر اللي هو خلينا نقول 99% استخدامه بالمستشفيات، اللي هو يكون عاده الرينج مالته من 2.8 الى 6 بار، هذا الرينج مالته. اللو بريشر يكون اقل من هذه القيمه. طبعا اللو بريشر استخدامه قليل جدا، يعني عاده يستخدمونه بالحالات البورتابل، مثلا حالات مثلا سيارات الاسعاف، يعني استخدامه كلش قليل، وحتى بالمنازل يستخدمونه. زين، راح نشوف السبلاي مالتنا الاكسجين يفوت للمكسر فالف. المكسر فالف اللي هو فالف راح نحكي عليه بالسلايدات الجايه، راح نشوف يسوي عمليه كنترول للفلو مال الاكسجين. بعد ما يطلع من المكسر فالف يروح للبلور. اذا انتبهتوا قبل شويه كانت بالموديل ذاك السابق كان اكو تانك، الان راح نشوف انه ما عندنا تانك، موجود البلور موديول. البلور موديول بالاضافه انه هو يولد هواء، كذلك يكون بمخزن او تانك يتجمع به الهواء والاكسجين، من ثم يطلع من البلور موديول يروح للانسبيراتوري فالف.
مثل ما قلنا الاسبيراتوري فالف راح يطلع عن طريقه ويروح للبيشنت مرورا بالبريثنج سيركت، ومن ثم يطلع من البيشنت عن طريق الاكسهاليشن يعني عملية الزفير، يرجع الاكسبيراتوري فالف ومن ثم يطلع خارج الجهاز عن طريق الاكزوست. راح هذين الأجزاء راح نشرحن بشكل منفصل كل جزء شنو فائدته، وكذلك بصور توضيحية لكل جزء. هنا راح نشرح قلنا الأجزاء الرئيسية ذني بالضبط. راح نشوف إنه بالبداية راح نحكي على السبلاي مالتنا مثل ما قلنا، سبلاي الأكسجين أنواعه. وراها راح نبدأ نشرح اللي باللون الأحمر اللي هو الأوتو ميكسر أسمبلي، نحكي شنو الميكسر فالف وشنو فائدته بالضبط. من بعدها راح ننتقل إلى البلور موديول اللي يكون باللون الأخضر، ومن بعدها راح نحكي عن الاسبيراتوري فالف والاكسبيراتوري فالف اللي يكون بلونهم بالأزرق والبنفسجي. قبل ما نبلش بيهن مثل ما تعرفون كل جهاز يكون بيه فلاتر. الفلاتر الموجودة بجهاز هاملتون اللي هدا نحكي عليه لو هاملتون C2 والهاملتون C3 يكونون نوعين فعليا. النوع الأول الدست فلتر، والنوع الثاني الهيبا فلتر. الدست فلتر مثل ما من اسمه يعني بين هو يكون على مود يحمي الجهاز من الغبار. راح نشوف النوع موجود اثنين بالجهاز من الدست فلتر. الأول يكون الغلاف الخارجي للهيبا فلتر، والثاني يكون يحمينا الفان، يكون على الفان. النوع الثاني من الفلتر مالتنا الهيبا فلتر اللي تشوفونه آخر واحد. الهيبا فلتر بالسلايد الثاني هسه حنحكي عليه بشكل مفصل. الهيبا فلتر جاي من شنو؟ جاي من مختصر كلمة هاي افشنسي بارتيكوليت اير فلتر. طبعا الهيبا فلتر استخدامه كلش موسع، لين شنو؟ لين يحمي البيشنت من التلوث بنسبة 99.97، يعني كل الجزيئات اللي تكون أكبر من ال 0.3 مايكرومتر ما راح يعبر هذا الفلتر، اللي تكون أصغر راح تعبر أكيد. بس شنو عندنا الملاحظة اللي حنشوفها إنه هذا الهيبا فلتر حاليا استخدامه كلش نشوفه كبير، خاصة بمستشفيات العزل، لأن يحمي كذلك ويعزل فيروس كورونا، ما يسمح له بالدخول، ما تمر من خلاله، لأن فيروس كورونا مثل ما تعرفون القطر مالته تقريبا 0.5 مايكرومتر. زين، هذا الفلتر موجود يعني بالجهاز. لماذا؟ على مود يحمينا الهواء اللي حيفوت للبلور موديول، يصفي الهواء قبل ما يفوت بالبلور موديول، عم يروح للبيشنت هواء يكون صافي بشكل كامل، ما بي اي فيروسات او بكتيريا او اي جزيئات مو صالحة. مثل ما قلنا هذا اول جزء حنحكي عليه اللي هو البلور موديول. نرجع ونقول شنو فائدة البلور موديول الموجود بالجهاز؟ وظيفتين الرئيسيات. اول شيء يولد لنا الهواء اللي نحتاجه. طبعا وظيفته مثل ما قلنا مشابهة بالضبط للكمبرسور. قبل شوي حكينا عن الهيبا فلتر، قلنا شنو فائدته. الهيبا فلتر راح يكون بالغلاف الخارجي مال الموديول، على مود الهواء اللي يفوت للموديول يكون صافي بشكل كامل. كذلك الوظيفة الثانية للبلور موديول شنو عندنا؟ تكون الوظيفة الثانية اللي هي خزان، باعتبار يتجمع به الهواء والأكسجين وتصير عملية ميكسينج بيناتهم. الجزء اللي وراه اللي راح نحكي عليه اللي هو الميكسر بلوك اسمبلي. الميكسر فالف شنو فائدته؟ مثل ما قلنا قبل شوية، فائدته هي يسوي عملية كنترولينج للفلو مال الأكسجين. مثل ما تشوفون بالصورة هنا، من برا اكو المنفذ مال الأكسجين اللي يجي التيوب ويدخل بالهوز مال الأكسجين، راح يسوي عملية كنترولينج للفلو مال الأكسجين، يسيطر لنا على سرعة التدفق مال الأكسجين عن طريق هذا الفالف اللي هو بالضبط حنشوفه موجود كذلك بالسلايد اللي بعد راح نحكي عليه الاسبيراتوري فالف، نفس تقريبا الوظيفة. طبعا قبل ما نبلش بالفالفات اكو هم شغلة ضرورية واحد يعرفها. بشكل عام عندنا نوعين من الفالف. اكو نوع الاول يسموه سيلينود فالف، والنوع الثاني يسموه تشيك فالف. التشيك فالف يكون شنو؟ يكون اما يفتح وما ينسد،
يعني اما يعطي صفر واما يعطي واحد. يسمح لنا فقط بهذين الشغلتين، اما اون واما اوف. هاي التشيك فالف. النوع الثاني من الفالفات، هاي طبعا بدنا نحكي بشكل عام. السينود فالف. السينود فالف يعطينا رينج. مثلا اذا احنا قيمنا من 0 الى 5 يعطينا رينج كامل، نقدر نعطيه 0، نعطيه 1، نعطيه 2، 3، 4، 5. يعني احنا نتحكم بالفلو والفوليوم مالته. فهذا الميكسر فالف طبعا يعتبر سيلينود فالف. هنا راح نحكي على الاكسجين سبلاي. مثل ما قلنا قبل شويه عندنا نوعين من السبلاي مال الاكسجين، يكون اما هاي بريشر ولو بريشر. الهاي بريشر مثل ما اتفقنا قلنا انه هو استخدام الاكثر به هو هاي بريشر، راح نشوفه بكل المستشفيات عندنا انه استخدام هاي بريشر. الرينج مالته اللي يكون خلينا نقول سيف سايد مالته من 2.8 ل 6 بار. طبعا صارت عندنا هواي مشاكل مرات بمستشفيات، يطلع عندنا مثلا مشاكل بالجهاز يقول اكسجين سبلاي فيل. مثل ما تعرفون يعني معناها يبين انه ماكو سبلاي. هاي مرات المشاكل يعني تكررت اكثر من مره تصير نتيجه البريشر مال سنترال مالتنا، يكون عاده ينزل جوا ال 2.8. من ينزل جوا هاي القيمه فما راح باعتبار يشتغل الجهاز ابد، راح قبل يعطينا اكسجين سبلاي فيل. ومرات لا، مرات يعبر فوق ال6 بار. هاي سبب مشاكل كبيره بالجهاز. طبعا هاي اكيد يحتاج واحد يركز عليها بشكل كبير لان شغله كلش مهمه. زين، راح نشوف كذلك النوع الثاني اللي عندنا من الاكسجين سبلاي يكون لو بريشر، اللي يكون عاده اقل من هاي القيم اللي ذكرناهم. طبعا استخدامه كلش قليل، وقلنا مثل ما قلنا استخدامه اكثر شيء الحالات البورتابل، حالات مثلا خلينا نقول استخدام المنزلي عاده يستخدمونه. ممكن اذا تشوفون الصوره هنا الموضحه عندنا، اول واحد اللي فوق هذا المنفذ مال هاي بريشر، اللي جوا يكون المنفذ مال لو بريشر. طبعا موجودات اثنين بالجهاز. زين، هسه احنا حكينا عن شنو هذا وشنو هذا. زين، شنو المميزات اللي يعطينا اياها الهاي بريشر واللي ما يعطينا اياها اللو بريشر؟ راح نشوف اكو شغلتين كلش مهمات. اول شيء الهاي بريشر يقدر عن طريقه نستخدم 100% اكسجين بشكل طبيعي، نعطي 100% اكسجين ويروح للبيشنت بشكل طبيعي. راح نشوف هاي الشغله ما نقدر نسويها باللو بريشر سبلاي، ما نقدر نعطي 100% اكسجين. فهاي اول شغلات المهمه. اثنين، راح نشوف الهاي بريشر عن طريقه نقدر نشغل النوبلايزر. باللو بريشر ما نقدر نشغل النوبلايزر لان النوبلايزر يحتاج هاي بريشر. طبعا احنا راح نحكي عن النوبلايزر اخر شيء، بس هي النوبلايزر تكون اما جهاز خارجي مثل ما تعرفون، بس هنا بهذا الجهاز راح يكون داخلي موجود فالف خاص بالنوبلايزر، وعن طريقها يعطي هاي بريشر اكسجين، وعن طريق التيوب يروح للسيركت. واكو راح نشوف جار اللي هو مثل يكون شكل الجلاس، راح يتخلى عن طريقه الدواء اللي يريدون يعطونه للبيشنت. وراح نحكي عليه اخر شيء النوبلايزر. بس على مود نعرف انه باللو بريشر ما نقدر نستخدم النوبلايزر، هاي شغله كلش ضروري. زين، هسه خلينا نحكي عن جانب مهم كذلك عندنا اللي هو الانسبيراتوري فالف. هذا بالمحاضره الاولى طبعا عطوا تشبيه كلش حلو عليه، اللي هو نقدر نتخيله بالضبط مثل الحنفيه. عن طريقها هاي الحنفيه نقدر نتحكم بالحجم والضغط مال الهواء والاكسجين اللي يروح للبيشنت بكل بساطه. يعني يعطينا رينج، احنا نتحكم بالحجم والضغط، وعن طريقه هذا الفالف يفتح على الرينج اللي نريده. هذا مبدأ عمله بكل بساطه. وطبعا مثل ما قلنا هذا يعتبر سيلينود فالف. الفالف الثاني اللي حنحكي عليه اليوم اللي هو الاكسبيراتوري فالف. الاكسبيراتوري فالف راح نشوف فيه عده اجزاء معينه. الفالف بشكل عام يكون داخل الجهاز. راح نشوف هنا هذا اللي قدامنا، هذا بالصوره الاولى اللي تكون هاي اللي فوق، هذا راح يكون شنو؟ هذا الكفر الخاص بالفالف. طبعا هذا الكفر
يتعقم لازم بعد كل استخدام. فراح نشوف انه صار عندنا كذا مشكله من وراء هذا الفالف. ليش؟ العفو، الكفر مال الفالف هذا بس مجرد كفر. ليش؟ لان مرات بعد ما تعقم مثل ما قلنا لازم ينفتح من الجهاز ويتعقم ويرجع للجهاز. فاكيد لازم من يرجع لازم يقعد بصوره صحيحه. وكذلك مثل ما تشوفون هذا الممبرين مالته اللي يكون باللون الابيض، هذا هم لازم يقعد بصوره صحيحه وعلى حسب الاتجاه. وكذلك انه يكون بالاتجاه الصحيح. هسه اذا تشوفون انه اكو بنص هذا الممبرين راح يكون جزء معدني، هذا الجزء المعدني لازم يكون بالضبط هذا الاتجاه، يكون باتجاه الجهاز. زين، راح نشوف كذلك حرف اي، هاي المنفذ اللي يكون للاكزوست، اللي يجي الهواء من البيشنت بعملية الزفير يطب للفالف ويطلع عن طريق رقم اي، حرف اي العفو، عن طريقه يطلع خارج الجهاز. زين، هنا راح نحكي على جزء هم كذلك كلش مهم بالجهاز اللي هو الاوتو سيل. الاوتو سيل او عادة يعرف بالاوتو سنسر، حساس الاكسجين. مثل ما تعرفون حساس الاكسجين وظيفته هي بس مونيتورنج، بس مجرد يقرأ قيمة الاكسجين فقط، هاي وظيفته. بس شغلة ثانية ضروري نعرفها انه بشكل عام الاوتو سيل يكون نوعين. النوع الاول اللي هو هذا موجود قدامنا، هذا ما يعرف بالكيميكال ماتيريال، النوع مالته كيميكال ماتيريال تايب. هذا مشكلته شنو؟ مشكلته انه يكون بي اكسباير، يعني مدة الصلاحية مالته. اللي قدامكم اللي خاص بشركة هاملتون راح يكون مدة الصلاحية مالته 2.5 سنين. اكو غير شركات تكون اقل اكيد بهواية، يعني حتى توصل ل6 اشهر. فهي اكيد حتسبب مشاكل ولازم كل فترة يتبدلن الاوتوسيل، لان حيطلع مشاكل بالجهاز. وكذلك راح يطلع علام يقول انه الاوتوسيل فيل. زين، اكو شغله هم كذلك ضروريه، راح نشوف انه هذا الاوتوسيل يقول لنا كودد، مقفول فقط على شركه هاملتون. يعني هسه هذا نفسه اذا جربناه على غير اجهزه راح نشوف ما يشتغل، فقط على شركه هاملتون راح يشتغل. والعكس بالعكس، يعني مثلا اذا جبنا مال غير شركه حنشوفه كذلك ما يشتغل عليه فنتليتر مال هاملتون. كل واحد يكون بكود خاص به. زين، الشغله الثانيه الضروريه اللي نشوفها هاي صارت كذلك ويانا بكثره بالمستشفيات، اللي هي شنو؟ مرات مثل ما قلنا الاوتوسيل بي اكسباير. بحاله انه صار اكسباير ايش راح يصير عندنا؟ راح يطلع الارمات بالجهاز انه يقول الاوتوسيل فيل. تعرفون هاي تظل فتره تكون مزعجه كلش، تظل نفس الالارم ينعاد. فمرات بالمستشفيات يشيلون الاوتوسيل على مود يخلصون من هاي الالارم. هذا ايش راح يسبب مشكله؟ راح يسوي ليك بالجهاز. فهاي شغله كلش مو صحيحه، طبعا شفناها باكثر من مكان. هاي المشكله بدها تتكرر، فاكيد هي مو صحيحه. لازم واحد ما يشلع ابد الاوتوسيل الا بحاله انه يبدله، لان حيسبب ليك بالجهاز وبالتالي يطلع الارمات جديده بالجهاز تقول انه اكو ليك بالجهاز. الشغله اللي راح نحكيها الثانيه عندنا اللي هي البروكسيمال فلو سنسر. الفلو سنسر مالتنا اللي هذا تشوفونه باللون الازرق، راح نشوف فلو سنسر المستخدم شركه هاملتون من نوع ديفرنشال تايب، اللي يكون شنو بالضبط؟ مثل ما هاي تلاحظون الصوره اللي جوا، تشوفون اللي حرف بي اللي يكون عبارة عن قرص شفاف يكون ذي ثقب بالنص مالته تقريبا. هذا بالضبط الفلو سنسور. القصد بيه شنو؟ القصد بيه انه راح يقيس الضغط، فرق الضغط بين الهواء اللي يدخل والهواء اللي يطلع منه. فبالتالي يقيس فرق الضغط بين الجهتين، وبالتالي يقيس لنا الفلو مالتنا. فهي مبدأ عمله بكل بساطة. آخر شيء راح نحكي عليه اليوم بالنيوماتيك كومبوننتس، راح نحكي عن نوبلايزر. مثل ما قلنا اكو جهاز يكون اكسترنال نوبلايزر، مثل ما تعرفون يتم عن طريقه يعني استنشاق، يخلى ماسك ويحقنون ادويه معينه وتصير مثل الرذاذ
فيستنشقن المريض. بجهاز هاملتون راح نشوف انه يكون داخل، راح يكون اكو عندنا فالف مال نيبولايزر. النيبولايزر راح يشتغل على الاكسجين فقط، وهاي راح نشوف هاي المشكله هم صارت عندنا. مرات يصير عندنا شنو، انه ما رابطين اكسجين ويشغلون النيبولايزر ما حيشتغل على الهواء، النيبولايزر يشتغل فقط على الاكسجين. راح نشوف ليش هاي يصير عندنا، لان الاكسجين مالته يكون الضغط مالته تكون لازم هاي بريشر، يعطينا اكسجين مثل ما قلنا، يروح هاي بريشر يروح للحرف دي اذا تشوفونه اللي يكون باللون الاصفر، يعطينا من هنا هاي بريشر. زين، الاجزاء الثانيه اللي تكون اكسترنال بالنيبولايزر شنو؟ عباره عن تيوب سوندا اللي تكون باللون الاحمر مثل ما تشوفون منقطه، وتروح للرقم حرف اي. حرف اي هذا راح يكون عباره عن جار او ما يعرف او بشكل جلاس خلينا نقول، راح يتم عن طريق حقن، عن طريق يعني السرنجه يحقنون ادويه معينه على مود هاي الادويه يجيها هاي بريشر اكسجين يسويها مثل الرذاذ. هذا الرذاذ يروح ويا الهواء اللي يروح للبيشنت اثناء عمليه الشهيق او اثناء عمليه الزفير. طبعا هاي يحددها الاوبريتور بحاله انه يريدها بالشهيق او يريدها بالزفير، يعني نقدر نتحكم بهاي الشغله. وكذلك نقدر نتحكم بالتوقيت مالتنا، يعني نريده مثلا نريده شو وقت يخلص، نريده يخلص فد نص ساعه يخلص هذا كله يودي للبيشنت، او مثلا نريده لا نريده مو بوقت، نريده لما يخلص اوكي مو مشكله. فهاي كلها نقدر نتحكم بها عن طريق الجهاز. طبعا لهنا راح تخلص عندنا البرزنتيشن الاول اللي يكون خاص بالنيوماتيك كومبوننت. اذا عندكم اي استفسارات هسه حاليا نقدر نجاوب عليها بما يخص النيوماتيك كومبوننت. بالنسبة للنيبولايزر اللي ذكرته هو يعتبر نفس ميكانيكية البخاخ اللي يستخدموه مرضى الربو؟ يعني بالضبط هيجي النيبولايزر هنا مالتنا يكون عبارة عن دواء معين ويسووه رذاذ، خلينا نقول فشي مقارب إليه لأن هو مثل السبراي، يصير مثلا فشي قريب على السبراي، يكون رذاذ سبراي، يجي هاي بريشر أكسجين ودواء مالتنا يسوي رذاذ ويروح ويا الهواء للبيشنت. فشي مقارب خلينا نقول هو مال الربو بس مو بالضبط نفسه نقول. تمام، ممكن تعيدها بصورة سريعة؟ ياهن نعيدهن. نيبولايزر. النيبولايزر مثل ما قلنا النيبولايزر عندنا هو جهاز اكو يكون اكسترنال، وظيفته انه عن طريقه البيشنت يستنشق الادويه المعينه، يعني يكون عن طريق النفس، مو يحقنوا لها حقن او تكون مثلا يعني عن طريق ادويه حبوب او كذا. يعني ادويه كفرض مثلا مرات البيشنت يكون عنده حساسيه مرات مثلا، فيعطونا اكو ادويه مال حساسيه للرئه، حساسيه لاي شغله معينه. فهاي الادويه شلون يعطوها للبيشنت؟ من ماكو نيبولايزر داخل الجهاز يعطوه عن طريق اكسترنال نيبولايزر. هنا ما دام موجود داخل الجهاز يكون عباره عن فالف، بس فالف يفتح ويسد، هاي وظيفه النيبولايزر يكون داخل الجهاز. يجي هاي بريشر اكسجين، لازم هاي بريشر اكسجين فقط يطلع من المنفذ اللي يكون حرف دي عندنا، اللي يكون باللون الاصفر مثل ما موضح هنا، راح يطلع منه عن طريق تيوب سوندا تكون هاي منقطه باللون الاحمر، راح يروح للحرف اي. حرف اي اللي قلنا هي مثل الجلاس، نقدر نتخيله جلاس او وعاء صغير، راح يكون عن طريقه نحقن الدواء اللي نريد ندزه للبيشنت، اللي يكون كفرض مثلا فد شيء للحساسيه اللي تكون عند البيشنت، الدواء مال الحساسيه خلينا نقول. يجينا هاي بريشر اكسجين وموجود دواء يكون بالحاله السائله، طبعا الدواء عاده يحقنونه، فيسوي مثل الرذاذ سبراي، يصير يروح للبيشنت عن طريق الانسبيريشن. عاده يكون وين الانسبيريشن؟ طبعا اغلب يعني الحالات مرات يستخدموا الاكسبيريشن وهي حاله كلش قليله. هذا ما يخص النيبولايزر.
تجهيز الهاي بريشر الأكسجين. ماذا أفهم السؤال أستاذ علي؟ ممكن السؤال يكون اسطوانة الأكسجين شلون تتجهز؟ أو طبعا شلون نجهز الجهاز بالأكسجين يعني؟ طبعا السبلاي مالتنا مال الاكسجين يكون نوعين مثل ما تعرفون. اكو سنترال اللي يكون مركزي موجود بكل المستشفيات، اكسجين جنريتر مركزي يوزع للمستشفى كلها، لصالات العنايه وللعمليات كذلك، هذا يسموه بالسنترال سبلاي. اكو مرات يستخدمون اسطوانات اللي هي السلندر، اسطوانات عادي، اي اسطوانه معينه. شلون نقدر نقول ان هي هاي بريشر او لو بريشر؟ ما له علاقه الاسطوانه طبعا، شغلتنا يم المنظم مالتها اللي هو يسموه ريجوليتر. اكو ريجوليتر يكون هاي بريشر واكو لو بريشر. طبعا هذا الريجوليتر هم عن طريقه نقدر نتحكم بالبريشر مالتنا، راح نشوف اكو بي ريجوليتر ونتحكم بالبريشر مالتنا. عن طريق هذا الريجوليتر نقدر نجهز الجهاز بالاكسجين مالتنا اللي هو هاي بريشر او لو بريشر على حسب اللي نريده، اما اسطوانه مثل ما قلنا او يكون سنترال مركزي. أكو أي استفسارات أخرى ننتقل للسكشن الثاني. أين محمد ممكن تعيد النيوبلايزر مرة ثانية إذا يريدوا؟ نيوبلايزر؟ أي نعم. اي نعم نعيده مو مشكله. النيوبلايزر شنو وظيفته؟ مثل ما قلنا هو عباره عن نقدر نقول مرذاذ بصوره مبسطه. راح يكون شنو عباره عن شنو؟ عباره عن فالف موجود داخل الجهاز ياخذ هاي بريشر اكسجين، وعن طريق تيوب يروح للمنفذ مالته اللي يكون حرف دي، هذا المسار مالته طبعا. عن طريقها يعطي هاي بريشر اكسجين، يعني اكسجين يعطينا يروح للحرف اي اللي هو يكون عن طريق تيوب صوندا، يروح للوعاء مالتنا او الجلاس خلينا نسميه. هذا الجلاس يحقنون عادة بأدوية معينة، مثل ما قلنا وضحناه، مثلا دواء الحساسية مال رئتين. يجي هاي بريشر موجود عندنا دواء معين راح يسوي رذاذ سبراي، هذا الرذاذ ينتقل ويا الهواء اللي يروح للبيشنت، الهواء والاكسجين يروح للبيشنت. هاي وظيفة ومبدأ عمله بشكل مبسط. هذا المسار مالته كذلك، وهاي الوظيفة مالته. يعني بس مجرد ننقل دواء للبيشنت اثناء التنفس، يعني هذا القصد به. الدواء مرات يعني يريدون ينقلونه بشكل رذاذ سبراي. ممكن يستخدم واحدة لشخص عنده ضيق تنفس يكفي ضرر يعني؟ لا، ضيق تنفس عادة ما يستخدمونه نوبلايزر، يستخدموا له اكو اجهزة يعني اللي تكون بس اكسجين، كفرض مثلا يسموها الهاي فلو ثيرابي، او يكون مثلا ممكن يستخدموا له حتى السيباب اللي عندهم ضيق تنفس، اللي عندهم هيك مشاكل. المرذاذ اللي هو نعم. ما أفهم. يكمل. سؤال آخر أطرحه. نعم. سؤال آخر أطرحه. عملية الخلط راح تكون مع الهواء الواصل للمريض؟ هاي بأي قصد؟ يعني على أي شنو الموضوع؟ على النوبلايزر السؤال؟ يعني الخلط مال شنو؟ أعتقد الأكسجين. مثل ما قلنا عندنا إذا القصد على الأكسجين نرجع على المخطط التوضيحي مالتنا. لا بالبداية النوبلايزر. نرجع النوبلايزر. هذا النوبلايزر مالتنا راح نشوف اللي باللون الأحمر دي يجينا هاي أكسجين. إذا تشوفون قبل هاي هذا اللي بالضبط هاي تكون هاي عبارة عن السيركت مالتنا. السيركت دا تجيها مثل ما قلنا مود معين، ودا يدفع للبيشنت عملية انسبيريشن بصورة طبيعية. اللي يكون حرف جي هذا هو الجار مالتنا، يعني عبارة عن رذاذ. الرذاذ راح ينتقل
ويا الهواء والاكسجين اللي يروح للبيشنت. هاي ببساطه شغلته. تمام، تقدر تكمل السكشن الثاني. اي نعم. مثل ما حكينا بالسكشن الاول مالتنا حكينا على النيوماتيك كومبوننت. بالسكشن الثاني راح نحكي على الالكترونيك كومبوننت. على ما تتوضح الفكره احنا راح نحكي فعليا عن الاجزاء الموجوده بهاملتون C2 وهاملتون C3. بس مثل ما قلنا هاي الاجزاء عاده تكون باغلب الاجهزه مقاربه لها او مع بعض الفروقات البسيطه. زين، الجزء الاول مالتنا اللي هو موجود بكل الفنتليترات اكيد وباغلب الاجهزه اللي هو المين بورد او ما يعرف بالمذر بورد. مثل ما تعرفون اللي هي اللوحه الام اللي تكون تسيطر على كافه فعاليات الجهاز، وكذلك اللي هي تربط كل الاجزاء وتعرف كل الاجزاء بنظام التشغيل. راح نشوف المذر بورد اللي تشوفوه قدامكم يكون داخله بورد اللي هو هذا اللي مأشر عندنا يعرف بالاي اس ام. الاي اس ام شنو هذا؟ الاي اس ام فعليا اذا نريد نوصفه نقدر نقول انه هو شبيه بالهارد مال المذر بورد. فشي يخزن المعلومات مال الجهاز. شي يخزن بالضبط؟ يا معلومات، يخزن المعلومات مثلا السيتنج مال الجهاز، مثلا الكاليبريشن اللي سويناه، مثلا الاوبشنات اللي ضفناها للجهاز، المودات اللي ضفناها، السيتنج مالتنا، التاريخ، الشغلات، كل هذا تنخزن بهذا البورد الاي اس ام. طبعا الاي اس ام يكون بيه سوفت وير ولازم السوفت وير متوافق ويا السوفت وير مال ماذر بورد. هسه انعرضت الصورة؟ اي نعم. زين نكمل. مثل ما حكينا على اي اس ام. اي اس ام بورد مثل ما قلنا هي اذا نجي نشبهها نقدر نقول هو مثل الهارد مال المذر بورد. يخزن السيتنج مال الجهاز، الكاليبريشن اللي سويناه له، الاوبشنات اللي ضفناها له للجهاز فيكون داخله. يعني مرات مثلا اذا نجي نشوف نقدر نشغل الجهاز طبعا بدون اي اس ام عادي، بس اذا شلعناه راح نشوف الجهاز يكون بدون سيتنج يصفر. راح نشوف انه مثلا المودات اللي ضفناها تنلغي، الكاليبريشنات ينلغن، فقبل نشوف هاي المشاكل تصير عندنا. طبعا اكو تسميات ثانيه اللي عاده يعني بعض الاجهزه يسموه الاي بروم. على ما تتوضح الفكره هنشوف انه بعض الاجهزه يسموه اي بروم. زين، هسه راح نحكي على الباور مانجمنت كونسبت. عندنا اذا نجي نشوف عندنا فعليا عندنا اما يكون مالتنا السبلاي مال الكهرباء اما يكون اي سي واما دي سي. الجهاز يتقبل ذن الاثنين. اذا اي سي راح يتقبل يكون من 100 الى 100 240 العفو فولت اي سي فولت. كذلك الجهاز يتقبل اذا كان دي سي سبلاي. الرينج مالته راح يكون من 11 الى 27 فولت. الجهاز بالاضافه لذني مجهز بباتريين. الباتري الواحد راح يجهز الجهاز بساعتين ونص، لان راح يكون من نوع ايون ليثيوم. مثل ما تعرفون ايون ليثيوم اللي هو من احسن انواع الباتريات الموجوده. زين، راح نحكي هسه بشكل كلش مهم. اكيد مثل ما تعرفون هذا من اكثر البوردات اللي تصير بمشاكل كل الاجهزه الموجوده عندنا، اللي هو الباور سبلاي. من وراء مشاكل الكهرباء اللي تصير عندنا. الباور سبلاي مثل ما نعرف هنا نوع شنو؟ هنا نوع اي سي تو دي سي باور سبلاي. يعني تجي الانبوت مالته اي سي يحولها الى دي سي. الانبوت مالتنا تكون من 100 الى 240 فولت. الاوتبوت مالتنا تكون مثل ما قلنا دي سي تكون 24 فولت. وهذا مثل ما وضح رقم واحد عندنا اللي هو يكون الانلت اللي هو الانبوت مالتنا. رقم اثنين اللي هو يكون الاوتبوت مالتنا.
فمرات مثلا نريد نشيك الباور سبلاي، مثلا نشوف الجهاز خلينا نقول مثلا كفر طافي نهائيا. اذا ردنا نشيك الجهاز نفتحه، نروح للباور سبلاي مالتنا، نعطي انبوت مالتنا طبيعي، ونشيك الاوتبوت مالتنا. طبعا يعني بدنا نشيكه لازم نعرف ايش قد قيمه الصحيحه. فهو فعليا هذا البورت مالتنا لازم الاوتبوت مالته 24 فولت دي سي. نشيكه. اذا ردنا نشيك البورد. زين، هسه راح نحكي على الفرونت بانل مالتنا. الفرونت بانل مالتنا اللي هي الشاشه مالتنا، راح نشوف اجزاء اللي بيها. اول شيء عندنا الفرونت بانل بورد، اللي هو يكون بورد مالته، ويكون هم داخل هذا البورد يكون اي اس ام نفس الفعاليه مال المين بورد الموجود بالفنتليتر، يعني هم داخله اي اس ام. راح نشوف كذلك الشاشه مالتنا اللي تكون 12.1 انش، وكذلك راح نشوف عندنا سبيكر موجود بالشاشه. اكو شغله نسيت اذكرها، موجوده سبيكر كذلك ثانيه بالمين بورد، خلينا نرجع عليها. بالمين بورد مالتنا هنا اذا تشوفون اكو عندنا سبيكر داخليه. هاي السبيكر شو وقت تشتغل فعليا؟ شو وقت تعطي بزر؟ تعطي فقط من يصير عندنا تكنيكال بورت، يعني بحاله انه عندنا مشكله تقنيه، يعني مثلا خلينا نقول فد احد البوردات وقف، ماكو سبلاي نهائيا، كبر مثلا احد الكابلات مشلوعه مال تجهيز، فبالحاله ينقلق عندنا البزر مالتنا مال مين بورد، وراح نشوف البزر مالته ما يطفى نهائيا حتى لو طفينا الكهرباء على الجهاز، لان فعليا ياخذ الكهرباء مالته من الكاباستر الموجوده بالمين بورد، عباره عن متسعات يشحنن ويطن قبل البزر. اذا سمعنا هذا البزر عندنا فمعناها عندنا مشكله كبيره اللي تكون مشكله تكنيكال، فبالحاله لازم يتأوف الجهاز 100% ويتشيك بشكل دقيق، لان هذا الفولت معناها مشكله تكنيكال قويه خلينا نقول. زين، مثل ما قلنا هذاك بزر، وهنا عندنا بالشاشه سبيكر ثاني يكون بالشاشه. هذا السبيكر يشتغل بالمشاكل اللي تكون عاده مشاكل بالتسييت، مشاكل بالقيم مالتنا يعطيها. زين، هاي الشاشه الموجوده اللي عندنا تكون مثل ما قلنا 12.1 انش بالهاملتون سي 3، تكون بها منفذين، منفذ LVDS ديسبلاي سيجنال على مود نسوي ديسبلاي، وعندنا منفذ كذلك الدي في اي فور ريبريزنتيشن على مود نربطه كفرض مثلا بالداتا شو على مود نسوي به محاضرات، نلقاه موجود بالشاشه مال الجهاز. كذلك راح نشوف اكو شغله هنا عندنا يكون منفذ يو اس بي هم كذلك بي، ومرات شنو نريد؟ مرات نريد ناخذ ريبورت للجهاز على مود نعرف المشاكل اللي صارت بيه وكل شيء اللي صار بيه، نقدر نخلي يو اس بي بالجهاز، وعن طريقها نسحب المعلومات الموجودة داخل الجهاز. طبعا هذا اليو اس بي مو يو اس بي يشتغل مثل ما تعرفون، لازم يكون 8 جيجا، اكبر حجم 8 جيجا، لازم مو فوق 8 جيجا. ثاني شيء لازم يكون النوع مالته 16 فات، العفو فات 16. زين، هنا مثل ما ذكرنا الباور سبلاي مالتنا يكون اي سي تو دي سي. الاي سي مالتنا من 100 الى 240 فولت، الدي سي من 12 الى 24 فولت، هذا الرينج اللي يتقبله الجهاز. راح نشوف شغله ثانيه اللي عندنا الباتري اللي حكينا عليها. الباتري هنا راح يستخدموه هو ايون ليثيوم، مثل ما تعرفون ايون ليثيوم اللي هو من افضل انواع الباتريات اللي يقدر احد يستخدمها، تعطي عمر اكثر، بس المشكله الوحيده اللي بيها اللي تكون سعرها اغلب وهو من الليد اسيد. راح يكون الجهاز بيه باتريين فعليا، الباتري الواحد راح يعطينا 2.5 ساعة، فالمجموع راح يكون 5 ساعات. مثل ما تعرفون 5 ساعات فشي كلش هواي، يعني بحالة انه انطفت الكهرباء عندنا 5 ساعات الجهاز يوفره طبيعي. اخر شيء راح نحكي عليه اليوم اللي هو الكولينج فان. الفان مالتنا اللي مثل ما تعرفون كلكم ان هي مسؤولة عن عملية الاوفر هيتنج، تشتيت الحرارة، على مود تخفف لنا الحرارة. زين، اكو شغلة ثانية مهمة. هاي الفان مثل ما قلنا
بالجزء اللي قبله انه هي تكون بيها فلتر اللي هو الدست فلتر. هذا الدست فلتر مرات، يعني مو مرات، هو دائما صراحة باغلب المستشفيات خلينا نقول انه واحد ما يركز عليه هواية الفلاتر، بينما هي بالحقيقة ممكن تسبب مشاكل مستقبلية. يعني بحالة انه الجهاز ينترك فترة راح تنسد هاي المسامات اكيد مال فلاتر، فبالتالي الفان تقوم ما تشتغل بصورة صحيحة، ما يدخل له هواء كافي، فبالتالي يقوم الجهاز يحمى بزيادة. فهي اكيد ضروري انه هاي الفلاتر تتبدل كل فترة. طبعا الدست فلتر يفترض كل 6 اشهر يتبدل او يتنظف، مو مشكلة. والهيبا فلتر يتبدل كل سنة. لهنا وصلنا لنهاية المحاضرة. طبعا اذا عندكم اي استفسارات تقدرون تكتبوها حاليا، انا بدي نجاوب عليها بما يخص النيوماتيك والالكترونيك. في حالة وجود أي سؤال يخص أي ثلاثة من المحاضرات يمكنكم طرحه. اي نعم. إعادة للباور سبلاي. عادة الباور سبلاي مو مشكلة. الباور سبلاي مالتنا نشوف قدامنا الباور سبلاي بورد اللي قدامنا. تعرفون انه هو الباور سبلاي بعدة انواع، اكو اي سي تو دي سي، اكو دي سي تو اي سي، اكو اي سي تو اي سي، اكو دي سي تو دي سي. هاي الانواع مال الباور سبلاي. هنا راح نشوف عندنا النوع المستخدم شنو بهذا الجهاز، اي سي تو دي سي. الانبوت مالتنا اي سي، الاوتبوت مالتنا دي سي. الانبوت مالتنا ايش قد قلنا؟ من 100 الى 240 فولت. الاوتبوت مالته راح يتقبل 24 فولت. مثل ما تعرفون يعني اذا صارت مشاكل عادة اذا صارت مشاكل بالبوردات مال الجهاز، فالاحتمال الاكبر انه يكون باور سبلاي. مثل ما تعرفون يعني البوردات البقيه ما يصير بهن مشاكل الا اذا الباور سبلاي من وراء مشاكل الكهرباء اللي عندنا بالعراق. بس طبعا الافضل انه واحد يربط يو بي اس مركزي للصالات مال العنايه وصالات العمليات، وعاده هي موجوده باغلب المستشفيات هاي الفعاليه، لان على مود ما نعرف الكهرباء تصير بها مشاكل مرات فتسبب مشاكل للاجهزه. تعرفون البوردات الموجوده بالاجهزه مو رخيصه، كلش غاليات، واغلب الاجهزه حديثه فتكون اسعارها غاليه. الباور سبلاي مالتنا اذا ردنا نشيكه مرات ردنا نشيك راح نشوف بي مثل ما موضح قدامكم، يكون بي انبوت ويكون بي اوتبوت. هنا راح نشوف الانبوت مالته اللي يكون برقم 1. اذا نريد نشيك مالتنا نخلي انبوت مالته ونشيك الاوتبوت، نشوف يطلع لنا اوتبوت بالضبط اللي نريده. اللي نريد ايش قد احنا نريد الاوتبوت مالتنا 24 فولت جي سي. اذا البورد هذا شغال 100% لازم يطلع لنا 24 جي سي مضبوط، فمعناها البورد اوكي شغال 100%. طبعا اكو غير بوردات اكيد تفرق القيم وتفرق مالت الاوتبوت والانبوت وين بالضبط. هاي الطريقه بشكل عام على مود نشيك البورد مال الباور سبلاي. عملية الكالبريشن لجميع الأجهزة تتم بنفس النظام، نفس العملية يعني؟ هي فعليا تفرق من اجهزه الى اخرى. مثلا سابقا كانت العمليه الكالبريشن بالاجهزه القديمه تكون مانوال، يعني انت تسوي الكالبريشن بيدك، تكون عن طريق مثلا ريجوليترات ونتحكم بيهن عن طريق اجهزه مثل المانوميتر والبريشر سنسر ونغير بالقيم ذني. بس طبعا هاي شنو هاي تحتاج سبيشال تولز، تحتاج عده خاصه تكون خاصه بكل شركه. مثلا هسه بشركه هاملتون ما حد يقدر يسوي كالبريشن الا يكون عنده هاي السبيشال تولز. زين، هذا ما يخص الاجهزه هاملتون النسخ الاوليه اللي تكون مثلا جاليلو جي 5 اس 1. بالسي سيريال مثل ما قلنا اللي شرحناه اليوم اللي هي مثل هاملتون سي 2 سي 1 سي 3 وحتى سي 6. سي 6 طبعا الموديل الاحدث بهاملتون. راح نشوف انه عندنا الكالبريشن يكون اوتوماتيك، الجهاز يسوي، احنا بس نعطي ايعاد انه يسوي كالبريشن. كفرض مثلا نسوي كالبريشن للانسبيريشن فالف، نعطيه ايعاد الجهاز هو يسوي كالبريشن. للاكسبيريشن فالف نقدر نسوي نفس الحاله، للفلوميتر للبريشر سنسر نفس الفعاليه. راح نشوف هذا الكالبريشن طبعا هي مو صح انه واحد يسويهن الا بحاله انه شفنا اكو خربطه بالقيم.
مثلا احنا بطينا قيمة معينة كفرض حجم، راح نشوف هذا بالضبط ما يوصل نفس اللي احنا حددناه. وكذلك القيم تكون كلها مخربطة مو نفس اللي بدنا نعطيه، فنتنبأ انه اكو عندنا مشاكل بالقيم مال الجهاز يحتاج كاليبريشن. زين، هذني اكو ذني الكاليبريشن تكون نفوتي هنا عن طريق ما يعرف بالسوفت وير سيرفيس الجهاز. اكو كاليبريشن غير ذني اللي تكون يحتاجها خلينا نقول يوميا نسويها، اللي هي مثلا الكاليبريشن مال فلو سنسر. طبعا ذني سوينا فيديوهات توضيحيه الكل هن تعرفون يحتاج جهاز ونشرح عليه يكون اسهل بهوايه الشرح. سوينا فيديوهات توضيحيه لعمليه الكاليبريشن للفلو سنسر، كذلك للتيست مال الجهاز اذا بدنا نسوي تايتنس تيست اللي هو يعتبر ليك تيست، كذلك للاوتو سيل كاليبريشن، وكذلك راح نسوي عمليه كاليبريشن للفلو سنسر عفوا للانسبيريشن فالف اكسبيريشن فالف، وراح ننزل كل الفيديوهات التوضيحيه بصوره منفصله على قناه مال اليوتيوب ان شاء الله، عم توضح الفكره احسن. كيف يتم عملية فحص الجهاز قبل ما يتم ربطه على المريض؟ شنو ممكن أقدر أسوي قبل ما أربطه على بالضبط، المريض؟ هاي الشغله كلش حلوه. راح يشوفون بالقناه مال تليجرام نزلنا فيديوهات توضيحيه على هاي بالضبط، شلون نفحص الجهاز قبل ما نشغله. راح نشوف فيديو تقريبا 3 دقائق يشرح لنا شلون نشيك الجهاز. في البدايه اكيد راح نشيك الانبوت مالتنا اللي هي شنو الانبوت، عندنا تو انبوت. نشيك الانبوت مال كهرباء، اوكي مشكل مشغل الكهرباء اوكي. نشيك الانبوت مالتنا مال اكسجين، اوكي عندنا الوضعيه، نعبر على وراها. وراها نبدا نشيك الجهاز. مثل ما تعرفون وراء كل مريض يتم اخذ السيركت والفلو سنسر ويعقموها. التعقيم يكون اما عن طريق الاوتوكليف، جهاز الاوتوكليف، اما يكون عن طريق محلول اللي يعرف بالسايدكس. زين، بعد عملية التعقيم مثل ما تعرفون لازم تتنشف هاي السيركت. بعد ما تتنشف ترجع للجهاز. زين، من ترجع للجهاز مرات تصير عندنا هالمشاكل انه بعد هالسيركت ما ناشفه يشكلوها على الجهاز، وبالتالي راح تكون تقرا الارمات في الجهاز. فلازم نتاكد انه 100% انه السيركت ناشفه 100%، الفلو سنسر ناشف، ما بي بقايا. مرات تصير في انسدادات حتى خلينا نقول دم، مرات اي جزيئات بي. زين، بعد ما تشيكنا السيركت تكون تقعد بصوره صحيحه وكل شيء اوكي، نقدر نسوي الليك تيست، نتاكد انه كل شيء مربوط بشكل صحيح وماكو عندنا اي ليك بالجهاز. الليك تيست طبعا كلش بسيطه، نقدر نفوت على الكاليبريشن وراح نشوف انه عندنا ليك تيست اللي هو موجود اسمه تايتنس تيست. اذا نبدا نشغله راح نشوف انه مبدا عمله بسيط، مجرد السيركت نسدها، اما تكون عن طريق سداده او عن طريق الاصبع، خلينا نقول واحد باصبعه يسد السيركت ويبلش التيست. فالجهاز راح يشوف انه اذا اكو ليك بالجهاز او لا. مثلا يشيك السيركت، يشيك الدواخل مال الجهاز، يشيك كل شيء بالجهاز. من راح نشوف انه هذا التيست مالتنا يمشي بصوره صحيحه ويعطينا باس، يعطينا انه هاي اوكي الوضعيه، نعرف ان الجهاز اوكي جاهز للعمل وما عندنا اي مشاكل. ممكن تصنيع جهاز فنتليتر في ظل هذه الأزمة؟ هو فعليا ممكن، بس شنو يعني كل ذن الاجهزه اللي طيناهن اللي صنعوهن هالاجهزه بسيطه جدا ومستحيل نقدر نربطن على مريض. جهاز فنتليتر مو بشيء كل بسيط لهالدرجه عم يتم تصنيعه بفتره قليله هيك. يحتاج اكيد هاي خلينا نقول بدايات حلوه دا نشوفها انه صار بها مبادرات حلوه وصار بها شغل حلو، بس طبعا هو مو بهالبساطه اللي دا تشوفوها، انه مثلا ممكن بس اجزاء رئيسيه نجمعها ونشغلها. الجهاز كذلك يحتاج له مودات موجوده على مود، كذلك الجهاز يحتاج قطع زينه عم تحافظ على المريض، لان هذا الجهاز اذا صار به اي مشكله هذا يموت البيشنت قبل، فالشيء كلش مسؤوليه كبيره. مو هين واحد انه يصنع جهاز بفتره قليله وكذلك يكون بدون دعم. بس ممكن كمبادرات حلوه. اي نعم. ممكن يعادل لي اسم؟ اي اس ام. تمام. زين، اي اس ام صار ذاك اللي قبله، بس نحكي عليه بدون ما نعرضه، ما في داعي نعرضه. انه تمام. الاي اس ام شنو؟ بورد راح يكون ويا المين بورد، راح يشكل بالمين بورد اللي هو المذر بورد،
يشكل به الاي اس ام. الاي اس ام خلينا نقول انه هو البورد يكون مثل هو مو بالضبط وحدة خزن، بس مثل الهارد مال المذر بورد، يعني يتم خزن به كل شيء ما يخص الجهاز. يعني شنو يتم خزنه به؟ يخزن السيتنج مال الجهاز، الاعدادات اللي سويناها، يعني مثلا التاريخ، ساعات التشغيل، هذين الاعدادات يتم خزنه. يخزن كذلك الكاليبريشن اللي سويناه، القيم كلهن. يخزن كذلك الاوبشنات اللي ضفناها للجهاز، كفرض مثلا ضفنا فيد مود معين، ضفنا نيو نيت اوبشن، يخزنه هو هذا الاي اس ام. ببعض الاجهزه راح نشوف انه تسميته تفرق، يسمونه الاي بروم، راح نشوف تسميته بهاي التسمية. اوكي، استفسار ثاني؟ لا يعني عاشت إيدك، شكرا لجهودك وشكرا للمعلومات القيمة اللي طرحتها لنا. العفو، بالعكس، ان شاء الله اتمنى ان استفادتوا من المحاضرة. طبعا مستقبلا ممكن نسوي محاضرات مستقبلية على غير أجهزة، وحتى ممكن تكميلية للفنتليتر مود. شكرا جزيلا لك. العفو. الآن سوف أقوم بإرسال رابط من خلاله سوف تقومون بملء معلوماتكم الشخصية من خلاله، وسؤال بسيط واحد على أساسه يتم أخذ الشهادة، وسوف أبقى معكم إلى حين أخذ جميع الشهادة الخاصة بهم. وجزيل الشكر للحضور الكرام، نتمنى أن تكونوا استفدتم معنا. هذا اليوم كان اليوم الأخير لورشتنا، نتمنى أن نراكم قريبا في ورش أخرى. دمتم بخير إن شاء الله، وحفظنا الله وإياكم من هذا الوباء.